السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم التلاميذ الأولى بكالوريا علوم رياضية بالضبط. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا تمرين خاص بالدوران، وهذا التمرين راه خاص بأولى علوم رياضية. التمرين هو هذا، نحاولو نقراوه. pour soulever un saut de masse m égale à 250 kg au cinquième étage d'un immeuble d'une hauteur h égale à 20 متر. يعني هنايا غادي نحاولو نشرحو التمرين بالزربة. بغينا نطلعو هاد واحد الارتفاع ديال 5 ايطاج ديال الموبل ب20 متر. المهم عندنا لو غيون ديال هاد لابولي ديال البقرة، لو غيون ديالها هو 10 سنتيمتر الى اخره. دونك غادي تقراو المعطيات. دابا نمشيو للسؤال الاول. شنو اللي هنايا عندنا لا فيتاس كونستانت. اول حاجه عندنا لا فيتاس كونستانت، وعندنا الموفمون ديال هاد الدلو اللي هو لو سو. C'est un mouvement rectiligne uniforme, donc la vitesse constante. Alors le principe, quel est le principe mécanique est-il vérifié? Donc هنا شنو هو المبدأ، يعني البرانسيب اللي محقق لنا في هاد التمرين هذا. puisque la vitesse constante عندنا هاد الموفمون rectiligne uniforme، donc le principe d'inertie qui vérifie. donc هو البرانسيب d'inertie، مبدأ القصور. هنا تخوفي لانتونسيتي دو لا فورس تي، يعني هاد الكابل هذا عنده واحد القوة، حنا غادي نجبدوها من طبيعة الحال باستعمال لو برانسيب دينيرسي. لو برانسيب دينيرسي شنو غيقول بالنسبة لي فورس، مثلا اجيسونت سور لو سو. هاد لو سو هذا خاضع لجوج ديال القوى. بطبيعة الحال كاينه القوة ديال الكابل، كاينه لو بوا سون بوا، يعني القوة ديال الجاذبية من طرف الأرض. Donc, على حسب le principe d'inertie, la somme des deux forces égale à vecteur nul. Donc يعطينا متجه منعدمة. هنا ملي تيكون عندنا la somme des deux forces égale à vecteur nul، تنحتاجو للإسقاط. تنديرو الإسقاط، تنختارو واحد المعلم un repère. Ici je choisis le repère O d'origine O. X et deux axes X et Y، donc هما perpendiculaires. دونك بالنسبه لينا حنايا العلاقه هذه خصنا نسقطو على او ايغريك. غادي نسقطو على او ايغريك، لان الا سقطنا على او اكس راه متعامدين، دونك ما كاين والو. دونك si on fait la projection de cette relation sur l'axe OY, on va trouver moins P plus T parce que عندنا P راه نازله لتحت، يعني P لو بوا ديال لو سو نازل نحو الاسفل، وبالنسبه للمعلم OY اللي ديريجي vers le haut. donc en deux sens opposés. alors on met un signe moins. بليس بالنسبة للتي، تي راه هي ديال الخيط ديال هاد الكابل هذا، دونك هي راه ماشية للفوق، وبالتالي غادا في نفس المنحى مع إيكغيك. دونك غادي نديرو لو سين بوزيتيف. تو سا إيكال à زيرو parce que la projection de 0 donne toujours un 0. donc on trouve finalement que t égale à p. غادي نهزو هادي ونديوها هنا، دونك غتولي t هي p. alors P égale à mg. M c'est la masse de saut, donc c'est 250 kg multiplié fois 10. 10 هي 10 نيوتن على الكيلوغرام. donc ça fait 2500 نيوتن، يعني 2500 نيوتن هي شدة هاد القوة. السؤال الثاني، détermine le nombre n de tours effectués par la poulie. donc هاد لابولي هادي باش تطلع لينا هاد الدلو ب20 متر، خاصها دير واحد عدد ديال الدورات، لو نومبر دو تور. دونك اون سي نورمالمون كو دلتا تيتا، يعني فارياسيون دو لونغل ايكال ا 2 بي فوا لونغ فوا ان فوا لو نومبر دو تور، تساوي جوج بي فوا عدد الدورات. دونك سي لو نومبر دو تور ايكال ا دلتا تيتا سور 2 بي. من هاد العلاقة هادي غنجبدو لو نومبر دو تور، دونك لو نومبر دو تور ايكال دلتا تيتا سور 2 بي. دابا شنو خصنا؟ غنجبدو دلتا تيتا. عندنا تاني واحد الحاجة، بلي هاد لوسو هذا غادي يطلع بواحد ارتفاع اش، يعني ديك 20 متر غادي يطلع ب20 متر. دونك بحال ملي غيطلع هذا ب20 متر، واحد 20 متر ديال الخيط غادي تلوى لينا في البكرة هادي بالضبط. اذا غادي تلوى مفهوم، غادي تلوى ولا غادا دوز، المهم انها غادا دوز. مثلا الا كان شي موتور تيجر لهنايا لهاد الجهة هادي، دونك المهم هاديك 20 متر غادوز على البكرة بالضبط. وغتكون هاد اش هادي
هي الطول ديال القوس، يعني الطول ديال القوس ديال جزء من البكرة بالضبط. دونك الطول ديال القوس تنرمزو ليه ب اس، اس يقال اغ فوا دلتا تيتا. هادي علاقة ديال الدرس، اس يساوي اغ فوا دلتا تيتا. اغ شنو هو الشعاع ديال هاد البكرة، لو غيون دو لابولي، و دلتا تيتا هي زاوية الدوران، يعني شحال باش غيدور، شحال يعني الزاوية اللي غادي يكسحها. دونك ملي غطلع 20 متر شحال هي الزاوية اللي غديرها البكرة. دونك علما ان كل دورة تدير جوج بيض، شحال من دورة، دونك حنا تنقلبو على شحال من دورة. وبالتالي هاد المسافة فكرة عامة هي ان هاد المسافة باش يطلع الدلو هي اللي غتلوى لينا هنا. نفترضو انها غادي تلوى الخيط، داك الخيط ديك 20 متر غتلوى هنايا، و الا بغينا نحسبوها راه تنستعملو اس يقال اغ فوا دلتا تيتا. Finalement, on trouve que n égale à h sur 2pr. علاش؟ لأن دلتا تيتا من هاد العلاقة هادي دلتا تيتا تساوي h sur r. وغنجيو هنا نعوضوها، دونك غنحيدو دلتا تيتا ونديرو h sur r. Finalement, on va trouver que n égale à h sur 2p fois r. دونك بالنسبة ل h راه 20 متر كاينة في التمرين، و 2p راه يعني سي ان كونستانت فوا r. اغ تا هو راه كاين في التمرين، ولكن عطاونا 10 سنتيمتر. 10 سنتيمتر غادي نضربوها في 10 أس ناقص جوج باش نحولها للمتر، ولا درنا 10 سنتيمتر وضربناها في 10 أس ناقص جوج غتخرج لنا 10 أس ناقص واحد. دونك هذا هو الحساب، وغادي يخرج لنا 31.88 جول. يعني هذا هو عدد ديال الدورات. Troisième question, déterminer le moment du couple moteur. دونك كاين واحد الموتور يعني تيدور يعني هاد لابولي هادي. دونك عندو واحد لو مومون، واحد لو مومون هو العزم. حنا عارفين بلي اون جينيرال لا بيسونس دين فورس، لا بيسونس ديال اي قوة كيف ما بغات تكون تساوي لو مومون ديال هاد لا فورس فوا لا فيتاس اونغيلير. هادي هي العلاقة. دونك لو مومون دو لا فورس ملتيبلي فوا لا فيتاس اونغيلير. هادشي في الدوران، هادشي في الدوران. اما بالنسبه للترانزلاسيون في الازاحه راه تنديرو لا بيسونس دين فورس ايكالا فيكتور فورس فوا فيكتور فيتاس. دونك هنا هادي اون جينيرال، وحنا بغينا ديال كوبل موتور. كوبل موتور غنسميوه ام موتور. دونك لو مومون دي كوبل موتور، دونك لا بيسونس ايكالا le moment du couple moteur multiplié fois oméga. Oméga c'est la vitesse angulaire. Donc finalement, on va trouver que le moment égale à la puissance divisée par, donc la puissance divisée par oméga. Oméga شنو هي oméga؟ هي V sur R، لأن كاينة واحد العلاقة V تساوي R فوا اوميغا. دونك إلا بغينا اوميغا نديرو V على R، هي V مقسومة على R. Et finalement, le moment égale P, la puissance راه كاينة في التمرين فيها 12 كيلو واط. 12 كيلو واط تنضربوها في 1000 باش تولي الواط. وبالنسبة لا فيتاس لينيير سي 4 متر باغ سكوند كاينة تا هي في المعطيات. et on va multiplier sur R. وبالنسبة ل R راه 10 أس ناقص واحد، علاش؟ لأن عرفنا كيفاش غنديرو 10 سنتيمتر ونضربوها في 10 أس ناقص جوج غتعطينا 10 أس ناقص واحد. إذا درتو الكالكول غتخرج لكم 3300 نيوتن في المتر. هذا هو لو مومون دي كوبل موتور. Quatrième question, détermine le moment MC du couple de frottement. كاين كوبل موتور وكاين كوبل دو فروتمون، يعني كاين واحد احتكاك ديال يعني محور الدوران الى اخره. دونك هذا تسمى مومون دي كوبل دو فروتمون. اون جينيرال عندنا في التمرين لا فيتاس اونغيلير، لا فيتاس لينيير كونستانت، يعني السرعة باش غادي هاد الدلو باش طالع هي 4 متر بار سكوند. دونك سي اون فيتاس كي كونستانت. automatiquement si on a une vitesse linéaire constante, automatiquement on aura une vitesse angulaire constante. Donc oméga égale à constante. Donc selon le théorème du moment، يعني على حسب مبرهنة العزوم إلا كانت السرعة الزاوية ثابتة تلقاو مجموع العزوم يساوي صفر، يساوي يعني صفر، قمة ديال زيرو. لا سوم دي مومون دي فورس اكستيريور إيكالا زيرو. وشنا هما لي مومون اللي كاينين؟ كاين لو مومون دو تي، يعني قوة ديال دابا خدامين على هاد لابولي. كاين لو مومون ديال تي زائد لو مومون ديال لو بوا دو لابولي
زائد لو مومون دي كوبل موتور يعني ديال الدوران ديال المحرك، زائد لو مومون دي فخوتمون، يعني كاين لو مومون ديال لي فخوتمون، هادو هما 4 ديال لي مومون اللي كاينين. دونك تو سا ايكال ا زيرو. Et puisque le moment de P égale au moment de R égale à 0, pourquoi? Parce que si on fait représenter le vecteur du poids, donc il va son droite d'action va couper l'axe de rotation. إلا درنا تمثيل ديال بي من هنايا غادي نلقاو ان الدروات داكسيون ديالها خط التأثير ديالها تتقاطع مع محور الدوران. وميم شوز بوغ ار. دونك توت فورس ayant une droite d'action qui se coupe avec l'axe de rotation aura un moment nul. يعني أي قوة الدروات داكسيون ديالها تتقاطع مع محور الدوران تكون عندها عزم لو مومون زيرو، يعني تكون عندها زيرو. دونك هاد الجوج غنحيدوهم، غيطير هذا وغيطير معاه هاد سميتو ديال اغ. ديال اغ هنا ديال اغ مكاينش اصلا، مكتبتوش. دونك غيمشيو، غادي يمشي ديال بي وديال اغ. هنا راه نسيت ديال اغ، غتزيدو هنايا كاين ديال اغ وديال تي وديال بي وديال ام سي الى اخره. دونك كلهم كاينين هادو، ولكن هادو غيمشيو. دونك شنو غادي يبقى لنا؟ غيبقى لنا لو مومون دو تي بليس لو مومون دو كوبل موتور بليس لو مومون دو كوبل دو فروتمون ايكال زيرو. لو مومون ديال تي، شنو هو لو مومون ديال تي؟ بالنسبه لتي هادي سي اون فورس agissante qui va essayer de tourner la poulie vers le sens inverse. هذا هو le sens direct. دونك بالنسبه لهاد الخيط هذا راه تيجر لا بولي vers le sens inverse. دونك on aura un signe moins. دونك غندير واحد موان. وإلا بغينا نحسبو لو مومون تنديرو لانتونسيتي دو لا فورس اللي هي تي، وهاد لو سين موان عرفناه علاش، لان لو سونس ديريكت هو هذا، وهاد القوة تي راه تجر هادي ديال الخيط تجر لابولي فيغ لو سونس انفيرس. دونك لو سين موان هو هذا. لو مومون اون جينيرال سي لانتونسيتي دو لا فورس ها هي تي multiplie fois la distance, la plus petite distance entre la droite d'action d'une force avec le centre de rotation. يعني إلا درنا droite d'action ديال هاد لا فورس، رسمنا واحد المستقيم من هنا دايز من على الخيط، وغادي نلقاو اصغر مسافه هي هادي، وهي الشعاع ديال هاد لابولي. دونك هو ار. دونك موان تي فوا ار بليس لو مومون دو موتور دو كوبل موتور بليس لو مومون دو كوبل دو فروتمون ايكال زيرو. ونورا فينالمون كو لو مومون هذا ام سي هذا غنردو هادو للجهه الاخرى. دونك غيعطيونا تي ار موان ام لو مومون دو كوبل موتور. بالنسبه لو مومون تي فوا ار راه تي حسبناه في الاول فيها 2500 نيوتن ملتيبلي فوا ار. ار هي 10 أس ناقص واحد، علاش؟ لأن 10 سنتيمتر مضروبة في 10 أس ناقص جوج، دونك هي 10 أس ناقص واحد موان 300 هو لو كوبل لو مومون دو كوبل موتور، راه حسبناه قبل. دونك يعطينا هادشي كامل موان 50 نيوتن فوا المتر. دابا ندوزو لآخر فقرة. Au cours d'une étape de freinage, la vitesse d'un solide variée dans le temps comme si indique sur la courbe ci-dessous, ci-contre, la force de freinage est constante d'intensité égale à 500 نيوتن et de sens opposé à celui de vitesse. واخا ماشي مشكل. شوفوا السؤال. Montrer que la puissance instantanée de la force F s'exprime à un instant t par P de t égale à A fois t plus B. Donc c'est une fonction qui est affine. هنا في لا كورب اول حاجه باش غنطلقوا حنا باش نبينوا هادي غنشوفوا لا كورب. لا كورب شنو فيها لا فيتيس وفيها لو طون. دونك وهادي سي اون فونكسيون افين، هي واحد الداله تالفيه ما دايزاش من اصل المعلم، وبالتالي ميمكنش كيفاش اننا نحسبو نيشان، مكايناش لا بيسونس نطلقو منها. دوك غنطلقو من لا فيتيس. لا فيتيس تتساوي واحد المعامل موجه، يعني واحد ا مضروبه في تي زائد بي، ولا المهم واحد المعامل موجه فوا تي. علاش؟ لان كاين عندنا هنايا لو طون. باغ اكزومبل الا كان ايكغيك هنايا وكاين اكس هنا تنديرو ايكغيك يساوي ا اكس زائد بي. دابا بلاصه اكس راه كاين عندنا تي، وبلاصه ا غندير كا. علاش؟ لان ما بغيتش نخلط بين هاد ا وهاد ا ديال لا فيتيس، مفهوم؟
دونك غندير واحد لو كويفيسيون بليس بي. علاش ما درتش بليس بي نورمالمون؟ حيت الا درت بليس بي غتكون بي هي هادي، وعندنا لا بيسونس ولا فيتاس ميمكنش. دونك انا درت 4 تي بليس سي. بصفة عامة دالة تاع فيها تكتب بهاد الشكل هذا. وشنا هو كا؟ سي لو كويفيسيون ديريكتور. دونك هو معامل موجب. كيفاش نحسبوه؟ تنديرو فرق الأرتوبين على فرق الأفصولين. غناخد هاد الأرتوب هو 12 وغادي نقص منو هاد الأرتوب اللي هو 0. 12 ناقص 0. وشنا هو الأفصول ديال 12؟ الأفصول ديال 12 غندير الإسقاط، غنلقى الأفصول ديال 12 هو 0. وشنا هو الأفصول ديال 0؟ ها هو الأفصول ديال 0 هو 20. دونك ناقص 20 صافي. اون توتال سي كوم ريزولتا موان 0,6. وشنو هادي؟ متر باغ سكوند. قسمنا متر بار سكوند وقسمنا على سكوند، دونك غتعطينا هي متر بار سكوند على بيسونس 2. دونك لا فيتاس، هاد لا فيتاس غنحيدو هاد كا ونديرو بلاصتها موان 0.6. ها هي وها هي تي. وهاد سي شنا هي؟ هي الأرتوب عند الأصل. تنمشيو للأصل هو هذا. فين هو الأرتوب؟ هو 12. دونك هي زائد 12 مباشرة. وعندنا دوطخ باغ من جهة أخرى لا بيسونس ديال لا فورس دو فروتمون. حيت لا فورس دو فروتمون علاش خدامين دابا؟ اون جينيرال لا بيسونس راه هي لو فيكتور دو لا فورس ملتيبلي فوا فيكتور فيتاس بصفة عامة. دونك هادي كاينة هاد العلاقة ديال الدرس. وبالتالي بالنسبة ل F، بالنسبة للفورس دو فروتمون ديما تيكون عندها منحى معاكس لمنحى الحركة. علاش؟ لأن تتبغي دير الفريناج. وبالتالي وتتكون الزاوية بيناتهم 180. إلا كانت في هكا هي غتكون لا فورس دو فروتمون غتكون في منحى معاكس وبيناتهم الزاوية 180 بحال متوازين وعندهم منحيان متعاكسان. دونك الزاوية 180. حيت إلا بغينا نحيدو متجهة لهادي وهادي خصنا نضربو في كوسينوس بيناتهم، وكوسينوس بيناتهم هو 180. كوس 180 هو ناقص 1. دونك داكشي علاش ناقص اف فوا في. وغادي نعملو بهاد ناقص اف، ها هي عملنا بها، و في غنعوضو بهادشي اللي كاين هنا. دونك غادي نفتح واحد القوس وندير في هادشي اللي كاين هنايا هو هذا، وغادي نعاود ننشر. دونك الناقص مع الناقص غيعطينا زائد، ويعطينا 0.6 مضروبة في اف مضروبة في تي. هي 0.6 اف تي. وهاد الناقص، هاد ناقص مع هاد 12 ومع هاد اف، دونك غتولي ناقص 12 اف. وبالتالي دابا يمكن لي ناخد نسمي هادي كلها، هادي كلها هي ا وهادي كلها هي بي. صافي. دونك غتكون هادي اللي بالزرق هي ا، وهادشي اللي بالزرق تاني هو بي. اذا غتولي ا زائد بي. وبالتالي غنستنتجو ا. دونك ا شنو هو؟ ا راه هو 0.6 اف. دونك هو 0.6 مضروبة في اف. La force de frottement son intensité c'est 500 newtons. Donc si on fait 0,6 fois 500 ça fait 300 watts par seconde. watt الوحدة ديالها غتكون بالوات بار سكوند، حيت عندنا تنهضرو على لا بيسونس. وهنايا بالنسبة لبي اش غتكون بي؟ هي هاد ناقص 12 اف. ناقص 12 دونك موان 12 فوا اف سي 500 نيوتن. دونك صافي موان 600 واط. هي بالوات موان 600 واط. وهذا ما كان. وفقكم الله، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله.